السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح نتحدث عن كلاس 4 و 5 Cavity Preparation for Composite Restoration and Upper Central Incisor. بالبداية راح نستخدم الكلاس 4 هو الفيشر بير. مثل ما نعرف أن كلاس 4 هو Two Surface Involved اللي هو Proximal Surface and Incisal Edge. راح نبدي باستخدام الفيشر بير ندخل بسطح السن حتى نكون شكل كونزرفاتيف اللي هو أقرب ما يكون إلى الشكل المخروطي، أو نتبع قاعدة Follow the Curves، ومثل ما تلاحظون بالفيديو. نفتح منطقة اتصال بين سنين دون حصول أي ضرر للسن المجاور، ونحاول نستخدم Thin Fisher Bear لأنها تكون أنعم وتؤدي الغرض المطلوب. حاليا الكلاس 4 اكتمل، بقى بس نسوي بيفلينج للكافو سيرفيس. باستخدام سمول فيشر بير راح نبدأ البيفلينج للكافو سيرفيس. البيفلينج إلى فوائد من ضمنها أنه يزيد منطقة اتصال السن بالحشوة الفيلينج، بالإضافة لذلك راح يطابق الحشوة مع السن من دون حدوث أي ظلال خلال الحشوة. نبدي الكلاس 5 باستخدام الراوند بير. راح نخلي الراوند بير عمودية على سطح السن perpendicular on the surface of the tooth. ندخل الراوند بير بمقدار 1 ملم بسطح السن حتى نكون الكافيتي، بالإضافة إلى شكل الكافيتي. شكل الكافيتي راح يكون أقرب للكدني شيب. مثل ما تلاحظون حركنا الراوند بير incisally and gingivally and distal and mesial side حتى نحصل على الكافيتي شيب اللي هو راح يكون كدني شيب. باستخدام inverted bear وكخطوات نهائية راح نسوي smoothing bulbal floor and axial wall، تنعيم لأرضية وجدران الكافيتي اللي سويناها. beveling وكخطوة نهائية للكلاس 5 باستخدام فيشر بير وبزاوية 45 درجة سوي بيفلينج للكافو سيرفيس لكلاس 5. كنتيجة نهائية حصلنا على كل من كلاس 4 و 5 كافيتي ريستوريشن طبقنا من خلالهم بيفلينج للكافو سيرفيس وسموذنينج بالانفيرتد كون للبلبال اند اكزيال وول.